verb C من الأفعال اللي ممكن يحصل عليها confusion شوية عند البعض، بداية من السبيلنج مرورا بالpast simple وانتهاء بالمعاني الخاصة به. أول حاجة النطق. الverb C ليه نفس البرونسيشن لكلمة تانية C برضو اللي هي معناها بحر. طيب ازاي نفرق بينهم؟ أنهي كلمة معناها C يعني الverb يرى، وأنهي كلمة C يعني بحر؟ هقول لك. الverb C المعنى المشهور ليه يرى، اوكي، وانت بترى بايه؟ بالتو ايز، ادي اي وادي اي اللي هي SEE، يبقى الكلمة اللي فيها SEE معناها يرى أو الفيرب يرى. أما الكلمة SEA معناها بحر. تاني حاجة الماضي البسيط أو السكند فورم. السكند فورم البرونسيشن بتاع فيرب سي saw سي saw، ما تقولش saw. لو قلت saw SOW معناها يزرع نبات أو يبذر نبات، يبقى أنت غيرت المعنى خالص لو أنت نطقتها saw. أوكي. تالت حاجة المعاني المختلفة لفيرب سي. أول حاجة المعنى المشهور اللي هو to examine or notice something or someone with your eyes. تلاحظ، تبص، تشات، تشوف أي حاجة بعينيك. Example: Can you see that museum over there? Can you see that museum over there? تاني معنى find out something like information by looking or asking. Example: I'll go outside to see what's happening. ممكن تقول برضو I'll see what time the train leaves. رايح تبص على التايم تيبل تشوف القطر هيمشي امتى، القطر هيغادر امتى، مش رايح تتفرج على التايم تيبل وترجع. اوكي. تالت معنى اللي هو visit or spend time with someone، رايح تزور او تقضي وقت مع شخص ما. Example: I went to see my grandma at the weekend. رايح مش هشوف تيتا، أنا رايح أزورها أقضي معاها وقت، فسي هنا كأنك بتقول visit or spend time. رابع حاجة لverb see ممكن يكون معناها understand something. زي إيه مثلا؟ Do you see what I mean؟ يعني فاهم أنا أقصد إيه، مش شايف بعينيك يعني. أوكي؟ تقول I see أنا فاهم. I understand مش أنا شايف برضه I see يعني أنا فاهم. خامس معنى to have an arranged meeting with someone like مثلا a doctor. Example: She was seen by a doctor but didn't need hospital treatment. يعني هي راحت للدكتورة، مش اتشافت من الدكتورة، هي مش راحة عشان الدكتورة تتفرج عليها ولا هي تتفرج على الدكتورة، هي راحة عشان استشارة طبية، راحة عشان الدكتورة تكشف عليها. أو ممكن تقول I'm going to see the doctor tomorrow. انت مش رايح تشوف الدكتور، مش رايح تتفرج عليه، لا انت رايح تكشف او تاخد استشارة من الدكتور. واخيرا لو في معنى سادس وسابع لفيرب سي تحب تضيفه في الكومنتس اكتبه تحت وخلي الكل يستفيد، وما تنساش تعمل لايك والشير. ولو كملت الفيديو للاخر في زحمة الفيديوز دي اشكرك شكرا جزيلا.